خابرتها وخابرتني وموعد وياها طلبت. اي. قلت لها يا محبوب اريد اشوفك، قالت اصبر للسبت. للسبت؟ للسبت. للسبت. اي، واني بهذا الوقت تشيكت وتعطرت. وقلت خاف بالامتحان رسبت، كمل. وجا يوم السبت خابرتها، قلت لها انت هيك وانت هيك وانت اتعس ما شفت. قالت لي، قالت يا محبوبي، يا حبيبي. إيه؟ قالت اهدأ. ليش؟ اليوم جمعة واحنا موعدنا السبت. الله. خابرتها وخابرتني وموعد وياها طلبت، ردت منها يكون باكر وقالت اصبر للسبت، ويوم يوم اصبر وعدهن وانا من الحساب تعبت. ولما اجى الموعد انا بسرعة شيكت وتعطرت والدرب اصبح شطوله، ولما وصلت هناك كل شي ما شفت. انتظر.